السلام عليكم أصدقائي، مجموعة ألعاب وتطبيقات الربح بننزلها دائما. الكل يحط تعليق وإعجاب حتى يوصلك لحظة بلحظة من التطبيقات. عندنا هذا التطبيق تعطيه تشغيل، بعدين بيعطيك هون عداد ويمشي وقت وبيعطيك الربح بالأعلى. عندي هون ما كنتم شايفين معي $1.50. دخلنا على مكان السحب، مكان السحب بيطلع لنا بهذا المكان. بهالمكان هون نعطي أنا بدي أسحب الأموال اللي عندي اللي حصلتها من التطبيق. أقل شيء للسحب هو 35 سنت. هون عنا أصدقاء خوانة السحب، الإجمالي السحب من جميع المستخدمين بحدود ال5000 $. أنا معي 1.36 قابلين للسحب. أقل شيء عندنا 0.35 على الببارة وعلى الباير. إذا بدك تسحب عن طريق ببارة بتحط على الببارة تعطيه okay، بتحط رقم الببارة المكون من 10 أرقام، مو ال IBAN، المكون من 10 أرقام حساب ببارة، والمبلغ تعطيه سحب. أنا سحبت وصل على حساب ببارة بكل سرعة، ما طول كم ساعة وصل. وفي عنا فوق 20 تطبيق نفس الترتيبة موجودين بالأسفل، بتنزل بتشتغل فيهم وربح جيد. هي هون كل إثبات السحب اللي عم نزلها الموقع، يعني مثل هذا الشخص ساحب $5. أنا عندي هلا تقريبا $1.50. كله تشغيل من هون بيشتغل معك بشكل نظامي. وعنا التطبيق الثاني نفس الوضعية نفس العمل، كي تعطيه هون تشغيل بيشتغل. وعندك هون مكان السحب ما كنتم شايفين، أنا معي تقريبا $1 كمان نفس ترتيبة. كل الألعاب الروابط موجودة بأسفل الفيديو، اشتغلوا فيهم واربحوا منهم أول بأول. وهي عندنا كمان التطبيق الثالث نفس الأمر، مكان السحب. هون مكان السحب ما كنتم شايفين، معنا 0.23 كمان قابل للسحب، ال35 بيسحب بكل سهولة. من هون العمل تعطيه ابدأ وبيشتغل العداد بشكل نظامي. انضم إلى مجموعة تليجرام حتى يوصلك كل شيء جديد أول بأول، حتى الكل يستفيد من هالتطبيقات والألعاب اللي عم ننزلها أول بأول.